شوفي انا في البدايه كنت ميك اب ارتست ولا زلت يعني تمام. بس اكتشفت انه الجمال مش بس جمال الشكل. لا، انت عشان تبقي جميله بجد يعني انا بحب حاجه اسمها جمال قوي. الشكل، احب البس قوي، احب الستايل، احب الميك اب، احب البرفيوم، احب كل حاجه خاصه بالجمال. فاكتشفت انه الجمال مش بس الجمال الظاهري السطحي. اكتشفت انه لا، عشان اكون جميله بجد لازم تبقى اخلاقي حلوه، لازم يكون تفكيري حلو، لازم يكون ثقافتي وتعاملاتي واسلوبي مع الناس حلو عشان فعلا ابقى جميله. يعني في بنت ممكن تكون يعني عندها قدر بسيط من الجمال، لكن جمال اخلاقها بيتخطى بمراحل جمال شكلها او مظهرها كتير. فدي اللي بتكون محبوبه اكتر. تمام. وفي بنت تانية تلاقيها شكلها حلوة قوي بس سلوكياتها وتصرفاتها منفره. بالظبط. انا عايزه اعمل ميكس ما بين الاثنين، ليه بيبقى كده مفيش حاجه في النص؟ فقررت ان انا ادخل في النص بقى، المنطقه الوسطيه دي، واخلي بقى اللي يكون في علاقه ما بين الشكل، يعني ازاي ابقى انا حلوه شكلا ومضمونا. يعني ده شغف. لكن في شهادات، في حاجات انت درست بقى، درست وقرات كتير. شوفي انا دخلت المجال بتاع الاتيكيت من بوابه التنميه البشريه.